سنة 2006 وقت العدوان الإسرائيلي على لبنان نسحت كتير عائلات لبنانية من الجنوب على مناطق أأمن وقعدوا بالمدارس. وقتها كانت الناس تسألهم شو بدكن مساعدات. كانوا يستغربوا إنه في نساء طلبت حبوب منع حمل، والسؤال كان كيف إلهم نخلق يناموا مع بعض بالحرب؟ ليش بدهم يجيبوا أولاد بهالدمار؟ اليوم بنسمع نفس الشي عن اللاجئين السوريين، ونفس الأسئلة بتتوجه للأشخاص الفقراء. بعترف إني كمان بفترة ما كنت أسأل حالي هذا السؤال، ليش إذا عايشين مشحرين مع أدنى مقومات الحياة بدكن تجيبوا أولاد؟ كنا منفكر إنه وقت الحرب والدمار الناس ما رح تمارس الجنس، إذا كنا محلهم كنا ما رح نخلف أولاد ولا نفكر بالعائلات والحب. بس السؤال وجوابه مش بسيطين، والغضب يلي نابع منه ولو بنية منيحة مش بريء. بهالفيديو عبالي نفكر بالأجوبة، وبنفس الوقت نفكر ليش لما نخاف على الأطفال من الفقر نوجه غضبنا على الأهل مش على أسباب الفقر نفسها. علاقة النساء مع الإنجاب أقل ما يقال عنها أنها معقدة، بيفوت فيها كتير عوامل. فالأمومة تعتبر قصرية، يعني حتى لما نعمل خيار واعي أنه بدنا نحبل أو نخلف أو نصير أمهات صعب نفهم هذا القرار بعيداً عن كل العوامل يلي بتضغطنا عليه. فالأمومة بتحدد قيمتنا بالمجتمع الأبوي وبتحمينا بكتير أحيان، وإذا رفضناها أو ما قدرنا عليها ينظر إلنا باستغراب أو شفقة. فيديو الأمومة بغوص أكتر بالموضوع. طيب إذا فهمنا قديش الأمومة قصرية، نفهم إنه الخيارات الإنجابية اللي بناخدها بتتأثر بكتير أمور، مثل سياسات الدولة، الخطاب العام عن الأمومة، الوضع الاقتصادي، التقاليد، وصولنا لمعرفة وخدمات صحة إنجابية وجنسية. لهيك مثلاً منشوف في فرق كبير بين معدلات الولادة ببلاد ما يسمى بالعالم الأول وبلاد ما يسمى بالعالم الثالث. الدول والحكومات بتتدخل بأصغر تفاصيل قراراتنا الإنجابية، لأن عدد السكان ونوعيتهم مهمين جداً للعجلة الاقتصادية وهوية البلد الوطنية. لبنانية؟ ايه فيكي، بس ما بتقلي لي مع شي فلسطيني أو سوري. بدي؟ تفضلي. من وين حضرتك؟ اثيوبيا؟ لا حياتي، هيدي بتروح على بلدك بتعمليها. منشوف تأثير هالسياسات بأمثلة كتير. بالصين مثلاً لما الدولة فرضت سياسة الطفل الوحيد كان موضوع أصعب أكتر على سكان الأرياف يلي بالنسبة لهم كترة الأولاد بتعني كترة المساعدين بالأرض. بعد ما ضلت عقود الحكومة الصينية تقنع بالترهيب والعقاب النساء أنه طفل واحد بكفي، غيرت سياساتها وصارت تشجعهم يجيبوا طفلين وبعضها أطفال أكتر. لكن لليوم صعب على النساء يخلفوا أكتر من طفل واحد لأنه الموضوع مش كبسة زر. مثال تاني، منشوف بفلسطين المحتلة قديش دولة الاحتلال بتطلع على الأطفال الفلسطينية كتهديد ديموغرافي لهوية إسرائيل اليهودية، فبيصيروا يشجعوا النساء اليهوديات إنه يخلفوا كتير. هالشي منشوفه بالأخص عند العيال المتدينة بالمستوطنات. من جهة تانية بيصوروا الحمل الفلسطيني على إنه إرهاب. بالمقابل منشوف بين النساء الفلسطينيات شعور سائد بالحاجة لعائلات كبيرة بالوقت يلي عم يخسروا فيه أطفالهم، إن كان بالقتل أو الأسر أو الغربة. العلاقة هون بين الوضع الأمني، الاحتلال، وحجم العائلة كتير وثيقة. مثل ثالث، بأمريكا الشمالية فترة العبودية أثرت على حجم عائلات السود، لأنه كانوا ملاك العبيد يجبروا النساء السود أنه يخلفوا كتير ويجيبوا لهم يد عاملة ببلاش. هالممارسات أثرت على شكل العائلة السوداء كمان يلي لاقت دعم وأمان بعدد أفرادها. لكن بعد تجريم العبودية طلعت فضائح على الحكومة الأمريكية لأنها عقمت كتير نساء من أصل أفريقي بدون علمهم، لأنه بطلت بحاجة لأطفالهم بل صارت تشوفهم عالي على الدولة. هالأمثلة وغيرها كتير بتفرجينا دور الرسالات يلي بتبعتها الدول والحكومات على حجم العائلات المختلفة. عادة توقع النساء ضحية تناقض هالرسائل المختلفة، خاصة لما يكون عم ينقلن انتو ما إلكن قيمة إلا بالأمومة والتربية وبناء العائلات، ومن جهة تانية ينقلن ما تخلفوا، صرتوا كتار وعم تشكلوا عالي على المجتمع. طيب صار وقت نفكر بالأسباب المادية اللي بتأثر وبتدفع الأشخاص من الطبقات العاملة والفقيرة على تشكيل عائلات كبيرة. أولاً، كتير من العائلات الفقيرة أو اللاجئة جاي من مناطق ريفية. هالمناطق هي يمكن أكتر أماكن فينا نقول فيها الولد بيجي وبتيجي رزقته معه، لأنه هالمقولة فيها بعض من الحقيقة الاقتصادية تاريخياً. إذا منشتغل فلاحين بالأرض أو بمجال بيتطلب مساعدة، الأولاد بيصير عندهم قيمة مضافة كمساعدين وداعمين. ما بتوقف هاي النظرة للأطفال بمجرد انتقالنا للمدينة أو نزوحنا لبلاد تانية، بدها كتير وقت وتغير بالظروف لتتغير. ثانياً، الوصول للمعرفة الجنسية وخدمات الصحة الإنجابية سيء للغاية عند الجميع وبأغلب أنحاء العالم. فكيف إذا بدنا نحكي عن مناطق بتشوف الحكومات أساساً كبؤر فقر مش مستاهل الواحد يستثمر فيها؟
غالبية الحملات يلي بتنعمل من قبل حكومات أو جمعيات غير حكومية بالمخيمات والمناطق الفقيرة يلي بتكون عن الصحة الإنجابية بتكون من منطلق خفض معدلات إنجابهم، مش إيمانا بحق النساء إنه يفهموا أجسادهم وياخدوا خيارات عن قوة. لهيك حتى لما يبنوا لك عيادة لتروحي تراجعي صحتك الإنجابية فيها ببلاش، رح تتسمعي حكي وينفرض عليكي خيارات غصب عنك بغض النظر عن حاجاتك، رغباتك وظروفك، لأنه هالطبيب مش جاي أساساً عشان يساعدك، بل جاي عشان يوعيكي لتبطلي تجيبي أولاد على الحياة. لما تروحي عند دكتورة ومثلا تجبرك تحطي لولب نحاسي برحمك عشان ما تحبلي، ما تعطيكي أي تنبيه عن أثاره الجانبية، فتعيشي معاناة مع وجع وحرقة لأشهر، ترجعي تروحي عندها لتراجعي، رح تقولك بدك تتحملي، يعني ضروري لأنه وضعك كتير صعب وما بيسمح لك تجيب أولاد. لما تطلب شوية معلومات عن وسائل منع الحمل والدكتور يقولك لازم تاخدي حبوب لأنه هذا الموجود، مع أنه الحب عم بخليكي متوترة ومكتئبة وعم تبكي كل الوقت، وأنت شي يوم تنسي تاخديها وتحبلي وترجع تشوفي هالدكتور، حيسمعك كتير حكي ويقولك أنه أنت غير مسؤولة، ورح تعرفي النوايا الحقيقية لهاي الحملات. قليل جدا ما نفكر بكل هاي التفاصيل مهمة نحن وعم نفكر بخيار الإنجاب، والشي الوحيد يلي منفكر فيه عادة ليش ما أخذت منع حمل؟ كأنه أمور مثل الوصول للخدمات وتلقي معرفة بأجسادنا، تلقي معاملة جيدة ومحترمة من مقدمي الرعاية الصحية ما بتأثر بخياراتنا الإنجابية. ثالثاً، تاريخياً بيترافق ارتفاع معدلات الولادة مع ارتفاع معدلات الوفيات. لما نكون عايشين ظروف عم تسرق مننا أطفالنا وتهدم عيالنا ومصادر الأمان لإلنا، طبيعي جداً يكون خيار أشخاص كتار مننا إنه يجربوا يعيدوا بناء هاي العائلات والتعويض عن الخسارة والفقدان. رابعاً، بعرف إنه أغلبنا بيآمن إنه توقع الأهل من أولادهم إنه يعينوهم على كبر هو نوع من الظلم. صحيح، هو مسؤولية كبيرة أغلبنا ما بيطلبها، لكن الخيار الوحيد لما نكون عايشين ببلاد ما فيها ضمان شيخوخة، وإذا ما عنا أواصر عائلية منيحة وأطفال بيقدروا يهتموا فينا، ممكن ينتهي الأمر فينا مشردين بالشارع. بكتير أماكن عيلة كبيرة وأطفال كتير هي الخيار الوحيد للعيش بشوية كرامة على كبر. خامساً وآخر شي رح أذكره هو بالنسبة لإلي أهم شي، لأنه فينا نحكي بالأرقام والدراسات والنظريات كل الوقت، لكن بالنهاية مش المهم هو ليش أشخاص فقراء بيجيبوا أطفال بظل الفقر، لأنه حتى مع كل هاي الأسباب رح يطلع حدا يقول ولو فيهم يفكروا بعقلهم، ما بتعرفي هاي الأسباب مسؤوليتهم. لكن هذا الشعور وهذا التفكير نابع من شيء تجذر فينا بأشكال مباشرة وغير مباشرة، بتصور الفقراء على أنهم أقل من الباقيين كبشر، وفقرهم أهم عامل بحياتهم لتحديد كل خياراتهم. هذا الفقر نفسه بيسحب منهم الحق بأنهم ياخدوا قرارات معينة باقي البشر فيهم ياخدوها، قرارات مثل الحب، مثل الجنس، مثل الإنجاب، الفرح، الضحك والرقص، العيلة الكبيرة، كلها أمور بيمتعض منها المجتمع، لأنه لازم الفقير كل الوقت يفكر بفقره بس ويضل علقان فيه، ولازم يحرموا هذا الفقر من أنه ياخد قرارات تعتبر طبيعية. غير هيك منفكر بالفقر كشي بعيد عننا، شي بس منخلق فيه، مش حيلا حدا مننا معرض له يوما ما. في أشخاص بيبنوا عائلات بظروف معينة بتشن الحرب وبيلاقوا حالهم مشردين، هل نسحب أطفال هدول الأشخاص منهم بس يصيروا فقراء؟ وين بيوقف خوفنا على الأطفال من الفقر؟ مهم نراجع دايما ليش في أسئلة منسألها عن الفقراء ما منسترجي نسألها عن طبقات أخرى. ليش أغنى شخص بالعالم بده يكون عنده عر أطفال ولازم نرتاح مع الموضوع لأنه فيهم يعيشهم عيشة أمراء، بدل ما نفكر إنه ليش هالقد عنده مصاري والعالم عم بتموت من الجوع؟ شو يلي بيعطينا أحقية إنه نعرف الأمومة والأبوة الجيدة حسب الوضع المادي؟ ليش لما أشوف طفلة فقيرة بدي أفكر ليش أهلها جابوها على الحياة بدل ما أفكر كيف بندفع المجتمع ليكون أفضل لإلها؟ ليش منساهم ببروباغندا الحكومات يلي بتشيطن الفقراء كل الوقت بدل ما نحاسب الحكومات على دورها الأساسي بوجود الفقر وحصر الثروات بإيد طبقة واحدة؟ شكرا لمشاهدتكم لهاي الحلقة، بحب أعرف أفكاركم عن الموضوع بالتعليقات. إذا حبيتوا الفيديو اعملوا سبسكرايب ولايك، فيكم كمان تدعموا القناة ماديا على باتريون. بشوفكم بالفيديو الجاي.